فقد الفريق الاستقلالي بمجلس المستشارين احد افراده واحد اعضائه الناشطين والذين كانوا دائما قوه ضاربه بالنسبه لافكار حزب الاستقلال في البرلمان منذ عده سنوات، وهو الاخ حباشي التجاني الذي وافته المنيه وقد قدم الاخ الامين العام نيابه عن جميع المناضلين بالتعازي، وكنا الى جانبه امس في مدينه خنيفره، واطلب منكم نقرا عليه الفاتحه جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بطلب من أهل التنظيم وخاصة الاقتصاديين والسياسيين، القانون المالي لهذه السنة بطبيعة الحال كما تعلمون هو ليس كسائر القوانين، هو القانون المالي متميز من حيث الظرفية السياسية التي جاء بها، ومتميز كذلك من حيث مضمون هذا القانون، وكذلك متميزا من حيث صياغة هذا القانون. فالخلاصة التي بطبيعة الحال التي يمكن أن نجمع عليها هو أنه قانون مالي من أجل قانون مالي. فلذلك اليوم قررنا باش ننظم هذا اليوم الدراسي لتبادل الرأي والحوار وإشراك الفاعلين الاقتصاديين والسياسيين في هذه المناقشة. وهذا أول يوم دراسي للقانون المالي نكب عليه في الفريق الاستقلالي في المجلسين معا بنظرة المعارضة البناءة. هذا مستجد جديد، وقد دخلنا في تحالف مع الاتحاد الاشتراكي لتكون نظرة موحدة، وما حضور رئيس الفريق معنا إلا من أجل ملائمة أفكارنا. بدون شك أننا سنستمع إلى عروض قد أقول مسبقا نظرا للشخصيات التي تم انتقاؤها لإلقائها ستكون متميزة، وستعطينا أفكارا وستعطينا تحاليل يمكن الاعتماد عليها للدفاع عن منظور الحزب في مناقشة القانون المالي، سواء بالنسبة للتعديلات التي تقدم في مجلس النواب أو في الميزانية الفرعية، وأن نكون مستعدين بجد للدفاع عن الشطر الثاني في مجلس المستشارين. ما يمكن نمرره في مجلس النواب سنتضارب جميعا في مجلس المستشارين، ونتمنى أن تكون في إطار القراءة الثانية أن نستطيع أن نمرر بعض الأفكار التي تخدم الشعب، التي تخدم القوى الشرائية للمواطنين، التي تخدم المنهجية وكذلك الاستراتيجية التي ذهبنا عليها، والتي كانت محط أنظار الجميع المتتبعين وطنيا ودوليا، والتي أعطتنا الحق من أجل الخروج إلى المعارضة. فأتمنى لهذا اليوم إن شاء الله يوم دراسي ناجحا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أخوين رئيسي الفريقين، عادل الكويري رئيس رابطة الاقتصاديين الاستقلاليين، أخوات والإخوة أعضاء اللجنة التنفيذية، الأخت موثقة الحزب بجهة الدار البيضاء الكبرى، الأخ العزيز والصديق رئيس فريق الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية بمجلس النواب، أخوات والإخوة الحاضرين والحاضرات، الإخوة والأخوات رجال الإعلام. لن سأكون مختصر جدا لأن اليوم هو مليء مداخلات، خصوصا وأن اليوم هو يوم عمل، والعروض التي ستقدم هي عروض تقنية محضة، ولكن لا بد من استغلال المناسبة لأؤكد باسم الإخوة والأخوات الاستقلاليين والاستقلاليات
على ما يعيشه المغرب اليوم، وخصوصا أنه في مثل هذا الشهر كنا كحزب مع الفريقين البرلمانيين نناقش مشروع ميزانية سنة 2013. إذا كان لا رأي، لكن الخلاف هو أننا كنا آنذاك داخل التحالف الحكومي، واليوم نحن نصطف إلى جانب الشعب المغربي في المعارضة. حزب الاستقلال كما يعلم الجميع له خريطة طريق واضح، كان داخل الحكومة وكان في المعارضة، يعني تطغى علينا الروح الوطنية، تطغى علينا كذلك لغة المنطق ولغة العقل، ولهذا سنناقش بنفس الأفكار ونفس العقلية. في السنة الماضية أكد الإخوة في الفريقين على أن مشروع ميزانية سنة 2013 كان كارثي بكل ما بمعنى كارثي كذلك. وأكد كذلك رئيس رابطة الاقتصادية الاستقلال في عدة لقاءات على المستوى الوطني على أن المغرب كما عبر عن آنذاك أنه غادي للحيط عن طريق مشروع ميزانية 2013. ولكن آنذاك رئيس الحكومة والمساند لرئيس الحكومة أي فريقه في حزب العدالة والتنمية سمانا بمشوشين، وقيل فينا ما لم يقله مالك في الخمر آنذاك. ولكن مع كامل الأسف نحن نحب جميعا هذا الوطن العزيز علينا جميعا. بعد مرور بضعة أشهر أتى رئيس الحكومة إلى التحالف الحكومي عن طريق وزرائه في الاقتصاد والمالية أي وزيرين، وهذا كان عندنا موقف داخل حزب الاستقلال أننا ما يمكنش نقبلوا تكون وزارة واحدة برأسين، لأن هي اللي خلق المشاكل وهي اللي غتخلق المشاكل اليوم مع إخواننا في حزب التجمع الوطني الأحرار اللي تحملوا مسؤولية حقيبة وزارة الاقتصاد والمالية. لأن اليوم رئيس الحكومة بعد دستور الفاتح يوليوز 2011 له من الاختصاصات ما لم يكن لأي وزير أول سابقا، ولهذا الوزير المنتمي إلى حزبه اللي هو وزير المنتدى في الميزانية هو الذي يشتغل إلى جانب رئيس الحكومة، ورئيس الحكومة هو الذي يتخذ القرارات. إذا واحد المرحلة مرات من بعد ما قدم حزب الاستقلال المذكرة الأولى يوم 3 يناير 2013 والمذكرة الثانية اللي كانت تحت عنوان جهاد الكرامة، كل هذه المذكرتين رئيس الحكومة ما عطاهم أي اهتمام. كنا عطاهم اهتمام تم مناقشتهم، كنا نكون اليوم في واحد الحالة اللي تكون مريحة بالنسبة إليه. إذا احنا بالنسبة لنا وحنا تناقشوا اليوم هذه الحكومة من بعد هذا المشروع قانون المالية 2014 من بعد تشكيل الحكومة في نسختها الثانية. إذا هذه الحكومة بعد طول الانتظار، يعني احنا كان أملنا وللتاريخ بعد المذكرة الأولى أنه يتفتح نقاش، لأن المذكرة الأولى كانت واضحة فيها الإنجازات ديال سنة واللي كانت منعدمة، واللي حتى الساعة سنتين ليس هناك أي إنجاز، ليست هناك مشاريع، ليست هناك تصورات، ما كاينش رؤية واضحة وخصوصا في الاقتصاد. كان أملنا أن نفتحوا واحد النقاش باش يكون واحد التعديل حكومي في مستوى طموحات الشعب المغربي وتستجب للمرحلة الدقيقة اللي دخل فيها المغرب ديال الأزمة الاقتصادية بتقليص عدد الوزراء، بجعل ببرنامج جديد بديل البرنامج اللي ما تمش تنفيذه، البرنامج الأول اللي خرج الحكومة للبرلمان السابق عليه البرلمان، كذلك عبر أقطار حكومية اللي تكون مبنية أولا على الاقتصاد. وكنا طلبنا أن الحزب الاستقلالي كله يتحمل مسؤوليته وزارة الاقتصاد والمالية إذا كان لوحده في هذه الوزارة، وتتحمل الإصلاحات الكبرى اللي غيمكننا غدا نستجبوا جميعا كأحزاب ديمقراطية للدستور اللي تيربط المسؤولية بالمحاسبة. ما يمكنش الإنسان يكون حزب داخل الحكومة ما يكونش عنده القدرة ديال العمل وديال الابتكار من أجل محاسبته، ولكن كل هذا رفض من طرف رئيس الحكومة. اليوم حنا بعد طول الانتظار ثم لاحظتوا الحكومة ديال 40 ناقص 1، لأن الحكومة اللي تشتت الآن الوزارات، يعني وزارة اللي صبحت فيها 3 ديال الوزراء، وزير وزيرة منتدبة ووزير منتدب،
فتشوفوا جوج هما احزاب سياسيه مع كامل الاسف يتنافسان حول من سيكون مسؤولا على هذا الفرع او الفرع داخل الوزاره. هي وزاره مهمه لان وزاره السكنه والتعمير واعداد التراث وسياسه المدينه هذه وزاره الى جانب بعض الوزارات تنعتبروها سياديه وعندها واحد الدور اساسي، لان لما تكون العماره في واحد المستوى ديال التطور ديال النمو المغرب تيكون بخير. اسبانيا نهار اللي وقفت لها العماره وقف التعمير تتعيش الازمه. الجماعات المحليه كذلك 80% من مداخلها من رخص البناء ومن الضريبه على الاراضي العاليه. المساله منطقيه وواقعيه. الان غادي نعيشوا واحد السنه غير شكون غادي يكون مسؤول وشكون غادي يكون مكلف بكذا، والمراسم تاخرات. وشفتوا الكارثه اللي وقعت في اخر السنه اللي مشى خلص ضريبته مازال ما كاينش تفويضات ما كاينش قرارات، يعني واحد التاخر اللي غادي يعيشوا المغرب بعد التاخر اللي كان. شفتوا المذكره اللي بعثها رئيس الحكومه قبل وزير الاقتصاد والماليه ما يتحمل مسؤوليته باش يوقف كل الاوراق اللي ما تمش لونجاجمون ديالها قبل 31 اكتوبر. هذه عمرها ما كانت في تاريخ المغرب. باش تضاف واحد 15 مليار اخرى ولا 20 ديال الدرهم. ال 15 مليار اللي تحدثت ولا توقيف الحركه الاقتصاديه في بلادنا. اذا هذه الحكومه انا تتصورها كالاتي: يخلق واحد المولود يمكن نقولوا برجل مغربيه، يمكن نقولوا بيد شويه نص مغربيه اوروبيه، لان هادشي الافكار الافكار، ولكن بعقليه افغانيه محضه اللي مصيرها الفشل. هذه هي الحكومه العام. نقولوا رجل من امريكا، يد من فرنسا، كل واحد منين جاي، ولكن لا تستجيبوا للدستور فاتح اليد، لا تستجيبوا لطموحات الشعب المغربي، وتنوليو مره اخرى ترجعوا الى الوراء، الوراء واحد العهد اللي هو قبل الدستور فاتح اليد 2011. ونشوفوا الحكومه اغلبيتها من لا منتمي. حنا ماشي ضد لا منتمي، حنا اليوم امام حكومه سياسيه، لان الدستور جا باش يربط المسؤوليه بالمحاسبه. الشعب شكون غادي يحاسب غدا في صناديق الاقتراض؟ ما غادي يحاسبش وزير الداخليه لا منتمي، ما غيحاسبش وزير التجاره والصناعه لا منتمي، ما غيحاسبش وزير التعليم لا منتمي. وهذا مصير ديال البلاد. ولهذا اما اننا نتطور واما اننا تستجيبوا لواحد الدستور اللي الان لما تنهضروا على النظام في المغرب تنقولوا الملكيه اجتماعيه ديمقراطيه دستوريه برلمانيه. اليوم كاين واحد الاستحواذ على كل المؤسسات بما فيها مؤسسات البرلمان. اذا حنا اليوم عن طريق هذا المشروع ديال قانون الماليه اللي يكون عندنا واحد الوضوح ديال الرؤيه. في نظرنا هذا راه تيبقى الاختصاصيين، لان داخل حزب الاستقلال الحمد لله كاين كفاءات، كاين اطر. خارج الحزب كاين اطر كاين كفاءات، ولكن دائما متعاطفين مع الحزب. الوجوه اللي امامنا واللي حاضره معنا هنا وجوه لها باع طويل في الاقتصاد وفي الماليه وفي التدبير. لان تبقى التدبير لا ما نطمئنيش على المستقبل. انا قلت لكم العقل المدبر افغاني محض، وهذا هو الخطر. وهذه وقعت المشاكل راه بدات. اولا التقدم الاشتراكي اليوم تيصدر بلاغ وتيقول هو هذه الميزانيه ما شاركش فيها. وهذا التجمع الوطني للاحرار تيقول اسيدي حنا بالنسبه لنا حنا يلاه بالاسلام وانتم جايبين لنا هذه الميزانيه نقدموها. يعني الحركه الشعبيه عن طريق امينها العام اللي تيعيش دابا مسكين خايض مع الكرسي واش ديالو ولا ديال السي بن عبد الله. يعني واحد الجو اللي ما ترتاحلوش المستثمر، لان شوف كنا تنقولوا داخل استرجاع الثقه. لان المستثمر الا ثق غادي يرهن ملكو، غادي يرهن الدار ديالو، غادي يرهن ما يملكو من اجل ان يقوم باستثمار معين. الا ما كانش الثقه ما يمكنش. ولكن حنا دائما عندنا امل لان بلادنا هي بلاد المؤسسات. كاين الحمد لله المؤسسات، كاين رجالات ونساء اللي املهم في انقاذ هذا الوطن. ولهذا نجيب بدائل من اجل انقاذ الان مشروع الميزانيه. لان لما تنهضروا على الضرائب ديال اليومجات في كل القطاعات، قد يوقع الضريبه اللي كانت على المقاليع شكون اللي ضر منها؟ قطاع ديال السكنه والتعمير، يعني المقاول والمواطن هو اللي تيدبر. اليوم غتجي ضريبه على الفلاحه، راه اللي غادي هو اللي غيشري الفلفله ومطيشه وبطاطا وباقي الخضار، مع الزياده في البترول، مع الزياده في الاسمده، مع الزياده في كل شيء. اذا هذا واحد المستقبل بلادنا تنشوفوه واعد. واحد المغرب اللي هو مستقل وتتحكموا فيه، لان بدايه الاستقلال تعرفوا عدد الاطباء اللي كان
عدد المهندسين، عدد الاساتذه، عدد المعلمين. الحمد لله اليوم كاين 100% في المغاربه بغينا نستمروا كذلك، ولهذا ما يمكن الا نشكر كل الاخوات والاخوه اللي حاضرين، اما من اجل القاء عروض وتاطير هذا اللقاء اللي هو مهم جدا، ومن اجل المساهمه عن طريق المناقشه، وحتى تتبعوا عن كثب العمل اللي تقوموا به بالليل والنهار الى جانب الشعب المغربي وقواه الحيه، لانه ما بغيناش يكون تراجعات في بلادنا، بغينا نزيدوا الى الامان.